كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ نتوما لاباس بخير؟ الدنيا هانيه؟ الحمد لله. بغيت ننصح بعض الناس نصيحة لوجه الله. كل واحدة عندها بنت صغيره، ما تخنقهاش، ما تكبتهاش. اللي نفسها فيه تلبسو، اللي نفسها تلبسو، باش لما كتكبر كتطلع ديك العيلة ما معقداش. ملي كتوصل واحد السن 13 14 سنه، كتكون شبعات من اللباس اللي بغات. بحال انا ولادي الصغار، الحمد لله، لبسهم كل شيء، الشورطات، بيجامات ديال المغرب اللي كتكون فوق الركبه، لبسهم الصوفيطمات غير الواعرين. وكاين بعض الناس كيكونوا معقدين، كيعقدوا ولادهم. ويا ريت كل وحده تدخل سوق راسها. عيله صغيرة لبست عريان، ركبتها عريانه، فخدتها عريانه، امها حره فيها وباها. وانا ولادي الحمد لله خافش عليهم، كنديهم للدرس، كنديهم عند المراة، نديهمش عند راجل يعطيهم دروس باش نخاف عليها، فهمتي؟ عند المراة ونمشي ونشوف ونتاكد ونشوف الدنيا كي دايره، عاد ندي بنتي. وبنتي تلبس اللي بغات، تلبس شورطات في البحر، تلبس بيكيني، تلبس اللي بغات، اللي جات على قلبها، باش لما تكبر وتلقى شي وحده لابسه داك اللبس ما تبقاش تشوف فيها. علاش؟ حيت كتكون هي شبعات ولبسات وسالات خيخت منه. داكشي كندير مع ولادي، بغيتهم يشبعوا داك اللبس باش ان شاء الله بقدره ربي لما يكبروا يكونوا شبعانين. راه ما بقاتش الشبعه في الماكلة والشراب، بلاصة مزيانه ينعسوا فيها، والبلاصه في كل شيء، في الماكله، في الشراب، في الحاجة اللي بغاوها يشريوها يجيبوها، كيكونوا شبعانين من كل شيء. اما كتجي شي وحده معقدة في حياتها وتقول لك رجليك عريانه، فخادك عريانين، ما انا كنلبسهم شورطات حتى الفخاد كيبانوا عادي، كيلبسوا اللي بغاو. صغار يشبعوا يعيشوا حياتهم وهما صغار، من غادي يكبروا غادي يلتزموا، ديك الساعات غادي يلبسوا حوايج محترمين ومحتشمين. هما صغار يعيشوا حياتهم وهما صغار، نعقدهمش وهما صغار وما نعقدهمش وهما كبار. ده طبعي ودي حياتي ودي الدنيا ديالي، اللي عجباتو عجباتو واللي ما عجباتوش هو حر. ده اللي بغيت نوصل رسالة لوجه الله، كل واحد يدخل سوق راسو، كل واحد يدخل جنابو، واللي ما عجبو حال يتفرج فيا. باي باي.